أياما رأى أحفاد عدنان على خشب الصلب مسمرين، النمل يأكل لحمهم وطيور جارحة السنين. يا من رآهم يشحدون، يا من رآهم يدرعون، ليل المنافي في محطات القطار بلا عيون، يبكون تحت القبعات ويدبلون ويهرمون. يا من رأى يافا بإعلان صغير في بلاد الآخرين، يافا على صندوق ليمون معفرة الجبين. يا من يدق الباب، نحن اللاجئين، متنا وما يافا سوى إعلان ليمون، فلا تقلق عظام الميتين. الآخرون هم الجحيم، باعوا صلاح الدين، باعوا درعه وحصانه، باعوا قبور اللاجئين. من يشتري؟ الله يرحمكم ويرحم أجمعين، آباؤكم يا محسنون. اللاجئ العربي والإنسان والحرف المبين، برغيف خبز إن أعراقي تجف وتضحكون. السندباد أنا، كنوزي في قلوب صغاركم، السندباد بالزي شحاد حزين. اللاجئ العربي شحاد على أبوابكم عار طعين. النمل يأكل لحمه وطيور جارحة السنين، من يشتري يا محسنون؟ الآخرون هم الجحيم، الآخرون هم الجحيم، العار للجبناء للمتفرجين، العار للخطباء من شرفاتهم للزاعمين، للخادعين شعوبهم للبائعين. فقولوا فهذا آخر الأعياد، لحميا واشربوا يا خائنون.